إذا في هاد السيري هادي غادي نشوفوا واحد لونسومبل دي زيكزارسيس الخاصة بدرس لي زيسبيس chimiques. Exercice 1. Quelles sont les espèces chimiques mises en évidence dans les tests chimiques suivants? Test au sulfate de cuivre anhydre. يعني فاش كنديروا واحد تيست بالسلفات دو كويفر انيد شنو بغينا نعرفوا على وجود ان اسبيس شيميك. اذا راه شفنا في الدرس بان سلفات دو كويفر انيد راه كيكشف لينا على وجود الماء سي لو. عندنا تيست ا لو دو شو. لو دو شو هو ماء الجير. اذا شنو كيكشف لينا هاد ماء الجير؟ واش كاين ولا ما كاينش سي او 2 سي لو ديوكسيد دو كربون. تيست او بابيي بي اش. دان بابيي بي اش شنو كيعطينا؟ كيكشف لينا واش كاين ولا ما كاينش لاسيديتي سي لي زاسيد. كنعرف واش واحد المحلول واش اسيد واش داك المحلول بازيك اكسترا. تيست à la liqueur de Fehling. La liqueur de Fehling كيكشف لينا على l'espèce chimique glucose. دان هاد لي تيست خصنا نكونوا عارفينهم. هاد الجلوكوز هو واحد النوع من انواع السكر. Exercice 2. Complétez avec un ou plusieurs mots. Une substance est constituée d'une seule espèce chimique éteint. يعني واحد الماده اللي متكونه من غير اسبيس شيميك واحد شنو كنسميوها؟ اذا كنسميوها ان كور بور. Une substance constituée de plusieurs espèces chimiques est un mélange. يعني الميلونج هو اللي كيتكون من بزاف ديال لي اسبيس شيميك. نرجعوا للكور غادي تلقاو هاد التعاريف. Une espèce chimique présente dans la nature est une espèce chimique يعني واحد l'espèce chimique اللي كاينه في الطبيعه شنو كنسميوها؟ اذا كنسميوها espèce chimique naturelle. Une espèce chimique fabriquée par l'homme est une espèce chimique. إذن واحد l'espèce chimique اللي كيصنعها الإنسان شنو كنسميوها؟ كنسميوها espèce chimique synthétique. Une espèce chimique fabriquée par l'homme et qui n'existe pas dans la nature est une espèce chimique. يعني واحد l'espèce chimique اللي ما كايناش في الطبيعة هو صنعها الإنسان ولكن ما كاينش عندها المثيل في الطبيعة شنو كنسميوها؟ كنسميوها espèce chimique artificielle. L'exercice 3. Remplir le tableau suivant en mettant une croix dans la case correspondante. عندنا les espèces chimiques, le butane, le méthane ou le fer. وعندنا واش organique ولا inorganique. حنا شفنا في الكور بان les espèces chimiques organiques هو اللي كيعطينا lors de la combustion يعني فاش كنديروا لهم الاحتراق كيكون عندنا في النواتج ديالنا في لي برودوي كيكون عندنا CO2 يعني ثاني اكسيد الكربون لو ديوكسيد دو كربون. اذا باش غنعرف هنايا واش غادي يكون ثاني اكسيد الكربون ولا ما غاديش يكون. بحال مثلا البيوتان خصني الفورمول ديالو. اذا بالنسبه للبيوتان الفورمول هي C4H10. اذا فاش كيحترق فين يحترق؟ في الهواء يعني في O2 وبالتالي الا كان هذا بلس O2 راه غادي يكونوا في النواتج CO2. اذا هذا البيوتان راه اورغانيك. لو ميثان نفس الشيء. الميثان هو CH4. الا زدنا عليه O2 راه غادي يكون ما بين النتائج ديال الاحتراق غيكون CO2 بالتالي راه اورغانيك. كنشوفوا هنايا الفار الفورمول ديالو هو ولا السامبول ديالو هي FE. اذا FE غادي نزيدوا عليها يعني الاحتراق O2 ما كاين منين غادي يجينا هاد الكربون وبالتالي ما غاديش يكون عندنا ما بين النتائج ديال هاد الاحتراق ما غاديش يكون عندي CO2 وبالتالي هو واحد لسبيس inorganique. Deuxième l'exercice 4. Dans la vanille, les chimistes ont montré que le composé aromatique le plus puissant est la vanilline.
يعني في داك الفاني اللي كنعرفو، راه داك النكهه ديال الفاني مني كتجي من واحد لاسبيس شيميك اللي كاينه في الفاني اللي سميتها الفانيلين. Les chimistes savent parfaitement synthétiser la vanilline à partir de dérivés du pétrole et obtenir une molécule identique à celle extraire des gousses de vanille. يعني الكيميائيون كيعرفوا انهم يصنعوا واحد الماده كتشبه لهاد الفانيلين هادي. هي فانيلين اللي غيصنعها الانسان في لابوراتوار. وكتشبه لهاد الماده اللي كنجبدوها من لي غوس دو فاني. لي غوس دو فاني هما داك الحبات ديال الفاني. En modifiant un peu la molécule de vanilline, les chimistes ont fabriqué une nouvelle molécule, l'éthylvanilline. يعني بدلوا شويه داك الجزيئه ديال الفانيلين ولقاو واحد الماده اخرى اللي سميتها l'éthylvanilline. Alors donnez la définition d'une espèce chimique. شنو هو l'espèce chimique؟ إذا هنايا une espèce chimique راه شفنا التعريف ديالها في الكور. هي un ensemble d'entités identiques. وهاد لي زونتيتي يقدروا يكونوا دي زاتوم، ويقد يكون دي زيون، ويقدروا يكونوا دي موليكول. هذا هو التعريف ديال l'espèce chimique. Identifier à partir du test des espèces naturelles les espèces synthétiques et artificielles. يعني مع التكست هذا غادي نجبدوا les espèces naturelles synthétiques et artificielles. بالنسبه لي espèces naturelles هو هذا الفانيلين هذا. إذن هذا كنجبدوه من الفانيليت. إذن هنايا غنديرو الفانيلين. l'espèce les espèces synthétiques. إذن les espèces synthétiques في هاد هنايا هو هاد الفانيلين سينثيتيك، هو اللي صنعوه اللي كيشبه الفاني العادي. هو الفانيلين سينثيتيك، يعني اللي صنعوه الانسان وكيشبه الفاني العادي. و لاسبيس ارتيفيسيال هو هاد ليتيل فانيلين. هو ليتيل فانيلين. علاش ليتيل فانيلين ارتيفيسيال؟ لان قلنا لي زيسبيس ارتيفيسيال هو اللي صنعهم الانسان، ولكن ما كيشبهوش، ما عندهمش المثيل في الطبيعه، ما كيشبهوش لشي حاجه في الطبيعه، ماشي بحال سينثيتيك راه صنعهم الانسان ولكن عندهم المثيل ديالهم في الطبيعه، بحال ثنائي الاكسجين يقدر يصنعوا الانسان ولكن راه كاين في لا ناتور. اكسرسيس 5 اناليز دو بانان. يعني غادي ناخذ واحد البنان فيرت وبنان ميور، يعني واحد البنان اللي هو مازال خضر وبنان اللي طايب اللي كنلقاوه اصفر. غنديرو تيست سولفات دو كويفر انيدر. شنو غنلقاو؟ فورماسيون دان سوليد بلو في البنان فيرت وفورماسيون دان سوليد بلو اوسي في البنان ميور. ليكور دو فيهلينغ اوكين رياكسيون بالنسبه للبنان فيرت، وبالنسبه للبنان ميور فورماسيون دان بريسيبيتي روج بريك. L'eau iodée, formation d'un solide bleu nuit, c'est le banane verte ou banane mûre, pratiquement aucune transformation. Donc, on réalise une série de tests afin d'identifier certaines espèces présentes dans une banane verte et d'une banane mûre. بغينا نعرفوا دابا مناش كيتكون البنان verte ومناش كيتكون البنان mûr. غير quelques espèces chimiques غنشوفوا اللي كاينين في هاد البنان verte et banane mûre. Quelles espèces chimiques ont été mises en évidence dans la banane verte؟ يعني شكون هما لي espèces chimiques اللي عطاتهم من التجربه اللي كاينين في البنان فيرت اللي كاينين في الاول في البنان فيرت. اذا هنايا سولفات دو كويفر شنو عندنا؟ فورماسيون دان سوليد بلو. يعني شنو كتعني بان راه كاين في هاد البنان فيرت كاين لو. هذا راه التيست دو ميزين اون ايفيدونس دو لو.
لي كور دو فيهلينغ اوكين رياكسيون، يعني لي كور دو فيهلينغ كيكشف لينا على الجلوكوز، بما ان ما كاين حتى رياكسيون راه ما كاينش الجلوكوز في البانان فيرت. لو يو ديفورماسيون دان سوليد بلو نوي، يعني راه كاين لاميدون، كاين نشا في هذا البانان فيرت. بالنسبه للبانان مور كاين فورماسيون دان سوليد بلو، يعني كاين لو. بالنسبه فورماسيون دان بريسيبيتا روج بريك، يعني كاين الجلوكوز. هادو لي تيست اللي وريناكم في الكور. وكاين بالنسبه لليودي براتيكومون اوكين ترانسفورماسيون، يعني ما كاينش لاميدو. اذا شنو الفرق ما بين لاسباس، ما بين البنان فيرت والبنان مور؟ انا البنان فيرت فيه النشا، فيه لاميدون، والبنان مور فيه الجلوكوز. يعني هو الجلوكوز هو نوع من السكريات اللي سهل الهضم، والاميدون هو صعيب في الهضم. اذا شكون اللي حسن ان هادو غير معلومات، ان شكون اللي حسن ناكلو، واش البنان فيرت ولا بنان مور؟ بطبيعه الحال البنان مور، حيت الجلوكوز راه حسن من الاميدون، وهاد الاميدون راه هو اللي كيتحول للجلوكوز. يعني فاش كيبقى البنان حتى يطيب راه كيتحول هاد الاميدون هذا للجلوكوز، والجلوكوز هو سهل في الهضم. اذا احسن حاجه هي ناكلو البنان مور. اذا هادو كيكو زيكزامبل دي زيكزارسيس في لي زيسبيس شيميك